سمعيني يا ام كلثوم، بنتك حسها حلو قوي. وده هيفيدني في ايه يابا؟ هيوسع صدرك ويطول نفسك. نفسي اعمل كل جهدي عشان اساعدها. خليكي دايما رافعه راسك وامشي، هتوصلي للنجوم. ام كلثوم مشغوله بالمجد اللي واضح انه مقبل عليها. بنتك بقت برنسيسه يا ابراهيم. اسبوعين بس ومش هيبقى في حد اسمه ام كلثوم. وانا طبعا المفروض ان انفذ الرغبه الملكيه. مستحيل. لما توصل المسألة لحد السمعة والعرض ما بشوفش قصادي. لو جت حفلة وما كنتش معاك يا عم مصر هموت. المشكلة يا هانم ان العملية هنا. اللي يوصل للنجوم مقامه يقل قوي لما يوصل للسحاب. انا سلطانه غصب عن الكل. جرايد كانت لحمي كأني ارتكبت جريمة لما عوزت اتجوزك. معقوله؟ وابقى قضيت على اسطوره اسمها ام كلثوم. بيتقال ان اخوكي متجوز ام كلثوم في السر. شرف ان الواحد يمثل قدام ام كلثوم. طب دي فكره. انت مش عارفة مكانتك ايه عند الناس. احسن 1000 مرة من شريف باشا صبري. انت ام كلثوم. ازيك يا هانم؟ شرفتنا في بيتك يا عبد الوهاب.